الاخوة ما بقاتش. بزاف د الحوايج هذه اختهم من امهم، وهي تتقول مسكينه السكن ديالها. هادشي فوق 15. ثلاثة وقع في المسيرة اخويا، المسيرة ثلاثة. انايا كجمعاوي وداك الشيء توصلت باختي فاطمة الزهراء، قلت لها واحد السيدة مسكينه كاين وكاين، انا عطاتنا الدار اللي هي جيت وريت لفاطمة الزهراء اختي الدار، جينا دخلنا تنسجلوا مع هذيك السيدة مسكينه المعاناة ديالها. تنتفاجئوا دخلوا علينا خوها من امها وولادو ومرتو، تهجموا علينا، ما نقولش ما تصوروش كذا كذا، تهجمونا، قلنا والله لا خرجتوا من وهزوا شي كيسان شيروا علينا بهم. يعني شيروا جاب الكيسان. بالكيسان شير عندنا خوها من امها، واحد راه كاين كبيرة شجر عندنا بالكيسان، وحنا تنديروا تكرفسوا علينا واحد التكرفيسه. واش بغاو يمنعوا باش ما تستافدش تخدم؟ قال لك ما عندهاش يا اختنا من امنا ما تستافدش. تموت. تموت مسكينه، تخرج للشارع ولا هادشي. وفاطمة الزهراء طلبتها كنداء للمواطنين القلوب الرحيمة باش مسكينه يشوفوا لها في دير خدمتها، باش يشوفوا الناس مساكين يتعاونوا مع هاد الام مسنه. انا قلت لها والله امي انت كل ما عندك بناتك تنديك نبركك معايا. هزوكم وسط الدار. وسط الدار في السفلي، ما خلاوناش نخرجوا. التهديد. التهديد بالكيسان، قال لك والله لا خرجتوا من هنايا بالله. اش من طريقه، اش من حق؟ قلت لها السيدة فاطمة تقول لهم راه هاد السيدة راه عندها وثائق، عندها البطاقة الوطنية ديالها بلي تتسكن هنايا، من حقي انا نسجل، ما نقولش لك تكرفسوا عندنا واحد التكرفيسه. الاعتداء عليكم الخبز. لا ما نقولش لك الدفيع والزبال الكيسان، وبدا يشير بالكيسان عليه، انا غير شتتهم على الحيط وطلع لنا التشاج ديالهم. اخويا هادشي لا اله الا الاخوة ما بقاتش، وما بقات لا انسانيه لا والو ملي انتم سادين عندكم؟ تقريبا واحد نص ساعة بحال هكاك. ونطلبوا الله عز وجل الله يدير الخير. الاخوة كانت الاخوة بحال هكا، لا اله الا محمد رسول جمعاوي، اشنو تيبان لك هادشي؟ وبان لي الظلم اخي. حقره. حقره حقره وسن تحقر. تحقر وصاحبي تيدير غير المهنة ديالو وتيوصل الصوت ديالو للمواطن ديال هاد السيدة مسكينه اللي مسنيه، مرا كبيرة، باش يعاونوها الناس يحنوا فيها، حيت دابا غادا تخرج مسكينه للشارع، حيت الدار غتهود السقوط وساكنه هي في السفليه، غتهود الدار مسكينه ما عندهاش فين تمشي، وهي تيقول لها خوها ديري ميكا وخرجي للزنقه وشكرا. هذا المصطلح. والله الا قال هذا. يعني الدم. لا، حيت عرفتي علاش؟ حيت اختو من امو، ماشي اختو من امو باه، راه اختو من امو، هذا هو المشكل. اشنو تطالبوا انتم كجمعويين؟ ونطالبوا، ما نكذبش عليك، انا كحضرت، انا غادي ندخل دابا الدائرة باش نقول الاقوال ديالي على التهدئات اللي تهدينا لها وتكرفس علينا هذا السيد، وتنطالبوا حنايا بحقي، انا تنطالب بحقي انا كمواطن جمعوي. غير طلبتني السيدة وريت لفاطمة الزهراء مسكينه، قالت لي بغيت نسجل مع هذه السيدة باش على حساب يعاونوها المحسنين، تولينا حنايا في كيسان وحزيزات وتحزينا في الدار، قال لك والله ما تخرجوا. قلنا له حنا من حق ما نخرجوش، حنا حتى حنا ما نخرجوش تيجيو الامن، وعيطنا فاطمة الزهراء عيطت الامن، والامن كان في المرصاد وجاو عندنا مساكن الله يكبر بهم في الوقت المناسب. دائرة حي الفلاح. وشكرا اخويا.